البرلمان الأوروبي يدين المغرب في قضايا حقوقية ويثير غضب الرباط. أدان البرلمان الأوروبي اليوم الخميس المغرب بخصوص قضايا ترتبط بحرية التعبير وأوضاع الصحفيين، ولا سيما قضية الصحفي عمر الراضي. وصوت 356 نائبا من أصل 430 لصالح الإدانة، فيما رفض 32 نائبا الإدانة، وغاب عن التصويت 42 نائبا، وهو ما أثار حفيظة الرباط. واعتمد البرلمان الأوروبي أمس الأربعاء تعديلين على تقرير حول تنفيذ السياسة الخارجية والأمنية المشتركة 2022. من جانبه اعتبر مصدر دبلوماسي رفيع المستوى أن هناك جهات داخل البرلمان الأوروبي تملك أجندة معروفة تعادي المغرب دون غيره من الدول العربية والإفريقية، مشيرا إلى أن هناك حملة أوروبية مستمرة تستهدف المملكة بشكل مباشر وفردي. وأوضح مصدر دبلوماسي أن هذه التعديلات التي تروج لها جهات تعادي مصالح المغرب تدخل في خانة الاعتداءات والمضايقات التي تتعرض لها المملكة من قبل أولئك الذين يضايقهم ما حققه المغرب من نمو وازدهار وحضور قوي في محيطه الإقليمي والدولي. وأفاد المصدر بأن المغرب كان قد حذر منذ فترة طويلة وفي عدة مناسبات من هذه الحملة المستمرة التي تستهدفه بشكل مباشر. فمن بين كل الدول العربية والإفريقية يعد المغرب الأكثر استهدافا وهجوما، وهو ما يدل على تحيز واضح لا يمكن التغاضي عنه. وبحسب المصدر ذاته فإن هذه التعديلات ما هي إلا مظهر من مظاهر التجاوزات والانتهاكات الحقيقية للمؤسسات والمسار الديمقراطي. ويرى المصدر أن ما يثير الدهشة والاستغراب أن أولئك الذين يشتكون من التدخل الأجنبي هم أول من يقومون بالتدخل في الشؤون الداخلية والمساطر القضائية لدولة ذات سيادة. وشدد المصدر الرفيع على أن المغرب يتوقع المزيد من الهجمات التي ستوظف بعد الخطابات الجوفاء والمبنية على وقائع سبق وأن حسمت العدالة في أمرها. وأشار إلى أن الجهات التي تعادي المغرب داخل البرلمان الأوروبي والتي تملك أجندة معروفة لا يثنيها أي شيء، فهم يتجاهلون حقوق الضحايا ويشككون في النظام القضائي المستقل بالمغرب، وينحازون إلى الأفراد الذين حكموا بالفعل بسبب قضايا الحق العام، وليس بأي حال من الأحوال بسبب الآراء أو المواقف. وتابع المصدر دون إغفال الموقف الحكيم لبعض المجموعات السياسية والتمثيلية بالبرلمان الأوروبي، فالمغرب يظل واثقا في مساره الوطني وحاكما في خياراته المتعلقة بسياسته الداخلية والخارجية، ولا يمكنه أن ينساق وراء دوافع خفية ومكشوفة. ووفق المصدر ذاته فإن المغرب الذي كان دائما ملتزما بشراكته الاستراتيجية مع الاتحاد الأوروبي يحذر من عواقب هذه المناورات الدنيئة، ويدعو الأصوات الحكيمة والمسؤولة لاستحضار لغة العقل وتغليب مصالح هذه الشراكة والامتناع عن الخوض في هذه المناورات والتغاضي عنها.